انا شاد الروبينيات، انا نهضر الصريح franche، بان عندي في المجلس ما كاينش الرشوه، ما كاينش ناكل هنا ناكل هنا، كلشي شادو. والناس اللي كانوا معايا كانوا عوالين يمكن على شي حاجة اللي ماشي هي ديالي، حيت كانوا كيسمعوا المجلس راه دار المستقبل، المجلس الاول راه داروا الفيرمات، داروا الديور، داروا كل شيء. ودابا ملي جيت انا ما كاين والو، غير حتى الفلوس ديال الانتخابات ما دخلناهمش. Bien sûr يقول لك اش غنديروا مع هذا السيد هذا، مع السيد ما معاش الماكله، هي شنو غنديروا؟ غنحاربوا حتى يمشي بحاله ويطلع له الدم ويحط الاستقالة ديالو، او غنشوفوا كي غنديروا غنحيدوا من تما. Mais انا ما غنمشيش بحالي وغنبقى معاهم حتى الاخر وغنبقى بوحدي. صحيح. هادشي الحماق. واش واحد ما كيصوتش على السبيطار باش نقادو السبيطار ديال ايموزار كندر اللي مهمش، اللي vraiment ما عندك ما دير فيه، غير تدخل كتقول لهم انا راني مريض كيصيفطوك الصفرو الفاس. هادي واش الناس يصوتوا ضدها؟ Impossible. الناس ما بغاوش يخدموا. هاد الناس كانوا 12 عام كما قلت لكم، 12 عام وهما كيسيروا، الاغلبية منهم 12 عام هما كيسيروا. دابا ملي جينا كنسيروا حنايا ما عجبهمش الحال، كيديروا لنا المشاكل، ما كيصوتوش. علاش ما كيصوتوش؟ ما عرفتش، مازال ما بغات تفهمني. دابا شنو هو؟ واش هادشي ديالي انا؟ ما عندها ماشي ديالي انا، ماشي في داري، ماشي هادشي، راه المصلحة ديال البلاد. وهاد الناس ما بغاوش المصلحة ديال البلاد، ما عندي ما ندير. عارف بان القوة ديالي هي المواطن ديال موزار معايا، وهذا هو اللي كتخليني مازال واقف. Mais يكون عارف بان المواطن ماشي معايا غنحط السوارت ونقول لكم لا يعاونكم، parce que انا عندي هي التماره هنا. انا كنت عايش واحد العيشة في شي شكل، ودابا وليت كنعيش واحد العيشة اللي ماشي ديالي. بالحق انا كنضحي على ود هاد البلاد، انا كنعيش عيشه وكنضحي بعيشه ديالي على ود هاد البلاد هادي باش نزيد لقدام. ما انا ما عنديش الربح هنا. بالحق انا حارب هاد المفسدين وهاد الناس اللي كيشوفوا راسهم، غنحاربهم حتى هما يمشيو بحالهم، انا ما غنمشيش. وشكرا. تحية.